كوارث لعيبة الأهلي قدام بيراميدز. هنا ياسين مرعي بيتخانق مع زلاكا ومش مركز مع الملعب أصلا، ولو تاخد بالك الخناقة كانت بره منطقة ال 18. في نفس الوقت اللي شوبير وياسر قرروا فيه يلعبوا ضربة المرمى بسرعة من شوبير لياسر. خيارات التمرير القصير بالنسبة لياسر مش موجودة، بس في 3 لعيبة ممكن يلعب عليهم الطويل. بس برضه تمركز محمد هاني بالنسبة لي كان غريب جدا، لأنه مسهل على لعيبة بيراميدز إنهم يقفلوا مسار التمرير ليه، وفي نفس الوقت يضغطوا على ياسر كمان. فكان طبيعي إنه يبقى متطرف أكتر على الخط عشان يوسع الملعب ويصعب مهمة الضغط على لعيبة بيراميدز. شفت بقى ال3 اختيارات بتوع التمرير الطويل اللي أنا لسه قايل لك عليهم اللي متاحين مع ياسر إبراهيم؟ انساهم بقى، لأن ياسر رجولة هياخدها من قصرها ويديها لبيراميدز. وخد بالك إن فيستون مايلي واقف لوحده. الطبيعي ان ياسين مرعي بعد ما بطل خناق مع زلاكا واخد باله اصلا ان في ماتش كوره بيتلعب، انه يجري على فيستون علشان وهو فاضي هيبقى اخطر لعيب لو استلم الكوره. لان في الاخر برضه مش مهم تحمي المساحه في الموقف ده، لان المساحه مش هتجيب جون، ده في لعيب لازم يستغل المساحه. بس فضل ياسين مرعي يجري بعرض الملعب، وحتى لما فيستون استلم ولف، بدل ما ياسين مرعي يطلع يضغط عليه بسرعه، لا، ده رمى نفسه مكانه على الأرض عشان الكورة تخبط فيه كمان وتغير اتجاهها وتدخل جون. الجون التاني الوضع ما كانش أحسن. تخيل إنه أصلا كان هجمة خطيرة للنادي الأهلي، بس تريزيجيه واقف غلط. ما الكورة برضو يا جماعة مش روح وحماس وبس. شوف زيزو واقف الناحية التانية وجسمه معدول بحيث لو الكورة جات له يقدر يحطها قدامه ويروح على الجون. قارن بقى وقفة زيزو بتريزيجيه، ظهره أصلا لجون بيراميدز، فطبيعي لما يستلم الكورة هترد منه لورا لأنه مش عادل جسمه. وبعد فاصل من العك الكروي الكورة ردت. وبص بقى معايا على إمام وبن رمضان وبن شرقي ومروان عطية، كلهم في مربع واحد، وده دليل على العشوائية وإن كل واحد شغال بمزاجه ومفيش لا نظام ولا أدوار واضحة من يثرب. الكرة في الهوا، ناصر ماهر عايز الكرة، ومروان بدل ما يبقى عايز الكرة ده بيلعب على جسم ناصر علشان المنطق ينتصر، واللي عايز يلعب كرة بيقدر يحجز على مروان وهو اللي يلعب الكرة فعلا. الحمد لله بالرمضان هو اللي أخد الكرة دي. ارجع بقى بالرمضان لياسر أو لف ظهرك، كده كده ظهرك فاضي، وحطها لإمام عاشور اللي فاضي برضه. بس هو حب يصعبها وحب يلعب مع كوكا اللي أصلا مقفول عليه، علشان إحنا ما ينفعش نلعب السهل في النادي الأهلي، لازم نعمل الغير متوقع. عشان ياسين مرعي على طريقة محمود مرعي مع شيكو بنزا، مش عارف هم اخوات ولا إيه، يفوت الكورة وبعدها ياسر يتزحلق ويقع على وشه، وفيستون مايل يجري بالكورة، وشوبير بقى كمان مش عارف الأول يرجع وبعدين يطلع، فما بيعملش حاجة خالص والكورة تخش جون. في الجون التالت كوكا واقف قافل الملعب برضه، فبقى صعب على مرعي يبصيله علشان ما تتقطعش لأن المسافة قصيرة ولعيب بيراميدز في النص. في نفس الوقت مروان عطية بدل ما يبقى خيار تمرير متاح، ده راح يستخبى في ظهر لعيب بيراميدز عشان ياسين مرعي ما يلعبلوش أصلا. راح ياسين مرعي صمم يلعب له ويورط نفسه في مشكلة أنا شايف إن مروان عطية هو السبب الأول فيها. الموقف اتحول ل3-2 لصالح دفاع الأهلي. حلو؟ لا مش حلو، لأن برضه لعيبة بيراميدز بتلعب براحتها، وحتى لما مروان عطية فكر يروح يضايقهم راح يحلق بس، فالكرة اتلعبت في ظهر زيزو اللي مش قادر يرجع، فاضطر يعمل ضربة جزاء علشان تكمل بضربة الجزاء مشاكل الأهلي، برغم إن شوبير حاول عليها إلا إنه ما قدرش يطلعها. ودي بقى عايزة مدرب حراس يقول لي هل كان ممكن يتعامل فيها بشكل أفضل. وما تنساش بقى اللايك والفولو والسبسكرايب.